مضوية وأضواءها براقة. وشو كتير الأشياء اللي حواليي وبتأمل فيها وبشتهيها، ودغري بركض وبستهلك، دغري بركض لآكل، لأشرب، لأقطف زهرة، لأقتل عصفور، كلن شايفن. بس غريب قدي ممكن صير إنسان ما بيكتفي، ما في شي بيكفي. ونتفي نتفي الطبيعة بتتشوه، الاشياء بتتشوه، الحقيقة بتتشوه، الواقع بيتشوه، والإنسان بيتشوه. والشمس بتضلها شمس وبتضلها تضوي على هالدنيا. يا بتفرجيني الاشياء الحلوة يا بتفضح البشاعة اللي عملها الإنسان. أعطيني ربي إنه ما أهلك الطبيعة ولا استهلكها أكثر مما لازم، الطبيعة تضل طبيعة والإنسان يضل الإنسان. آمين.